هنتكلم عن الصد بكف الايد، الصد للداخل بكف الايد. اول حاجه شكل الكف لازم تبقى الصوابع مضمومه جنب بعضها، ويبقى فيه انسناء للداخل، ويبقى الابهام موازي وملتصق بكف الايد. طيب لما هنبدا نصد سواء بالايد الاماميه او الداخليه، الضربه لو هي واصله في النص بالظبط اهي، يبقى انا وانا واقف في مساري مع الخصم اهي، وهي الضربه جايه انا بصد في بعد نص المسافه. بمعنى ايه نص المسافه؟ ادي الايد المفروض ان الضربه واصله هنا، المفروض ان نص المسافه هتبقى هنا. انا بصد بعد نص المسافه، معنى ان انا بصد بعد قبضه ايد الخصم من هنا. تمام؟ يبقى الصدى هتبقى جايه في المسافه دي بالظبط. لو انا صديت هنا انا كده لو جاي عند كوع الخصم اوكي ماشي، انما المشكله لو هي الضربه من هنا وانا صديت كده اهي، الضربه هتفلت وهتتني وهتيجي فين؟ يبقى بالتالي انا لازم تبقى مسافه الصد بتاعتي بالنسبه لبعدي مع الخصم بعد نص المسافه بيني وبين الضربه. فلو الضربه جايه اهي، انا واقف فوق تاني من الاول. تمام. في حاجه ثانيه انه لو الايد الثانيه هي اللي بتضرب، يبقى انا الصدة ما بتجيش كده، يبقى انا جيت هنا وفتحت مسافه من تحت، لا هي الضربه كده اهي جت كده، فانا بالتالي هنا دي قافله بحيث ان لو حصل ضربه من هنا اقدر ان انا اتعامل اهي او اهي في الصدات اللي جايه بعد كده. ايه؟ يبقى انا واقف اهو ها لا ادخل ما اقدرش. لو بالايد الثانيه فوق تاني